أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت الأبدي القديم، وهذه سنة جديدة أسألك فيها العصمة من الشيطان الرجيم وأوليائه والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات والعون والعدل. على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا كريم يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام.